بهدلانة شوية يعني، الدنيا بتبهدل فينا ومش الواحد مش عارف يعني، كل ما نشتغل في شغل وكده بيحصل حاجة، الواحد ما بعرفش يشتغل، ده بيلخم وكده مش عارف في ايه بيحصل، ايه سبحان الله الواحد ما بعرفش بصراحة. او ده بقى كل واحد ممكن يكون متعقد نفسيته تعبان، كل مثلا واحد اتولد طلع ملقاش ابوه وامه، ممكن واحد اتولد طلع لقى عز، ممكن واحد اتولد يكون عايش على كد حياته، كل واحد وظروفه. انا مشكلتي مشكلة واحدة، لسه اتجوز والحمد لله عليه، بنحلم بحياة بسيطة على قدنا كده، زي عربية كده. وايه تاني؟ يخت كده في المية بس، يخت عارف يخت يخت ولا مركب؟ فبر يعني، فبر، لا فبر وعليه موتور وكده وسقف بدون وكده. شكرا يا باشا. شكرا.